السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم متتبعين قناة إبي كور دو بي اس. فيديو جديد واللي غادي نشوفوا فيه الفرق ما بين التربية البدنية والرياضية وما بين الرياضة. بمعنى آخر غادي نشوفوا لا ديفيرونس entre une séance d'éducation physique et sportive et une séance de sport. يعني فاش المتعلم كيقول عندي حصة ديال الرياضة أو هذا الأستاذ ديال السبور، واش هاد العبارة سليمة أو لا؟ خليكم معنا وتبعوا معنا الفيديو حتى الآخر. الوغ فاش كنقلبوا على لا ديفينيسيون تاع السبور في ويكيبيديا كنلقاو Alors, le sport est défini comme ensemble d'exercices physiques se pratique sous forme de jeux individuels ou collectifs pouvant donner lieu à des compétitions. Alors, des exercices physiques, individuels ou collectifs et la présence de notions de compétition. في حين أن التعريف ديال l'éducation physique et sportive هو هنا l'éducation physique et sportive est définie comme une discipline scolaire d'enseignement utilisant les activités physiques, sportives et artistiques, ce qu'on appelle la BZA, comme support dans une finalité éducative. Alors la finalité ou la الغاية اللي كتبقى في التالي هي l'éducation تاع داك les apprenants باش par un moyen ou des supports اللي هما les APS, les activités physiques et sportives artistiques. داكشي علاش غادي نحاولوا نبينوا الاختلافات اللي كاينه بين التربيه البدنيه وما بين الرياضه في النقاط التاليه. اولا غادي نشوفوا لوبجيكتيف ديال كل وحده فيهم. دوزيامون لا بوبولاسيون اللي كتشارك في السبور، واش هي اللي كتشارك في ليدوكاسيون فيزيك اي سبورتيف اولا كاين فرق. ثالثا لي كاركتيرستيك ديال الرياضه والتربيه البدنيه، كذلك لا دوري دو براتيك ديال كل وحده، لي ريسبونسابل دو لا براتيك et les conditions de pratique بالاضافه الى نقاط اخرى. اول حاجه غادي نشوفوا هي لوبجيكتيف. الوغ فاش كنشوفوا لوبجيكتيف نتاع ليدوكاسيون فيزيك اي سبورتيف كنلقاو باللي سي لو développement des capacités chez l'élève et l'acquisition des habiletés motrices et des connaissances en vue de lui inculquer des valeurs relatives à la santé et la qualité de vie. Alors إلا مشينا للتوجيهات التربويه الخاصه بماده التربيه البدنيه وقلبنا على التعريف ديال التربيه البدنيه والاهداف ديالها كنلقاو باللي التربيه البدنيه تهدف الى اكساب المهارات وتنميه القدرات الادراكيه والحركيه الاساسيه، اكساب المعارف المتعلقه بمجالات الصحه ونوعيه الحياه البيئيه، كما اكتساب المواقف والسلوكات المرتبطة بأخلاقيات الرياضة، تنافس الشريف والقدرة على الاستقلالية وتحمل المسؤولية. في حين أن الرياضة أو لا سبور cherche en priorité la performance et les titres. يعني l'objectif نتاع الرياضي أو l'objectif نتاع le sportif c'est gagner un match أو la finir en premier une compétition. ثانيا la population. Alors la population cible في l'éducation physique et sportive sont tous les élèves بلا ما نفرقوا بيناتهم على حسب لو نيفو براتيك ديالهم. لو نيفو دي براتيكون اي سوفون هيتيروجين. تلامذ او سان دون كلاس كيكونوا عندهم نيفو دو براتيك مختلفين. ليفيكتيف اي جينيرالمون بلو زيلفي. كنلقاو ان لا كلاس كيكونوا فيها 35 حتى ل 40 ديال المتعلمين. مي فاش كنهضروا على لا بوبولاسيون في السبور كنلقاو اون مينوريتي اي كومبوزي d'athlètes ou de joueurs disposant de meilleurs كاليتي. الوغ هنا كنقولوا ان السبور سيليكتيف كيتكون من عدد قليل نتاع الرياضيين وعامه كيكونوا كيتميزوا بدي كاليتي فيزيك عاليين، يا اما اون فيتاس مزيانه ولا لا فورس او لا اون سوبليس على حسب الرياضه اللي غادي يخدموها. لي نيفو دي زاتليت اي بلو هوموجين وبالتالي كنلقاو او سان دان ايكيب ان نيفو ديال الرياضيين متقارب او لا لو ميم في بعض الحالات. الوغ من بعد نشوفوا لي كاركتيرستيك ديال ليدوكاسيون فيزيك اي سبورتيف. كنلقاو بانها اولا ديموكراتيك، c'est-à-dire que tous les élèves ont le droit de pratiquer l'éducation physique et sportive, le fort comme le moins fort. alors في l'éducation physique et sportive كنخدموا هذا لو تيرم ديال moins fort، في حين اننا كنلقاو في السبور qu'il est sélectif et élimine les plus faibles. كنلقاو لو تيرم ديال faible في السبور في حين اننا غايب في l'éducation physique et sportive. l'éducation physique et sportive obligatoire
c'est-à-dire que tous les élèves doivent la pratiquer, sauf en cas de dispense, bien sûr. في sport, il n'est pas obligatoire. يعني عندي الحق نبراتيكي sport إلا بغيت كما عندي الحق أنني ما نبراتيكيش. L'éducation physique et sportive est polyvalente, c'est-à-dire que tous les élèves pratiquent plusieurs activités physiques et sportives. بمعنى آخر إلا مشينا les orientations pédagogiques كنلقاو حسب التدريس بالمجزوءات أن المجزوءة كنقريو فيها 3 نتاع لي سيكل 3 ديال الحلقات، وبالتالي المجزوءه الاولى 3 ديال الحلقات والمجزوءه الثانيه 3 ديال الحلقات كنلقاو ان التلميذ قرا بلوزيور اكتيفيتي فيزيك اي سبورتيف بمعنى 6 في السنه الدراسيه، وبالتالي اكثر من 6 في 3 سنوات الاعدادي او 3 سنوات ديال الثانوي التاهيلي. في حين أن في لو سبور كنلقاو لا سبيسياليزاسيون c'est-à-dire la pratique d'une seule activité physique et sportive. فيما يخص لا دوغي دو براتيك أو المدة الزمنية اللي كيقضيها المتعلم في التربية البدنية أو الرياضي في ممارسة الرياضة. في l'éducation physique et sportive, la durée est limitée à 2 heures jusqu'à 3 heures par semaine. Les compétitions sont très rares et se limitent à une petite minorité intéressée par l'ASS. Alors في الحاله ديال التربيه البدنيه كنلقاو 2 حتى 3 ديال السوايع ديال التربيه البدنيه في السيمانه. لي كومبيتيسيون ما كاينينش او لا قلال بزاف، و كيمارسوهم عدد قليل من التلاميذ في اطار نتاع جمعيه رياضيه، في حين ان le sport plus important et peut aller de 8 heures jusqu'à 20 heures par semaine et voire plus. Les compétitions sont nombreuses et périodiques. Les compétitions في sport كيكونوا دوريين وعددهم كبير. Conditions de pratique. Alors, في l'éducation physique et sportive كنلقاو بلي les installations ou le matériel modeste en quantité et qualité، في حين ان في السبور كنلقاو les installations ou le matériel sont plus nombreux et sophistiqués. يعني معظم او الاغلبيه نتاع المدارس المغربيه كنلقاو الماتيريال و لي انستالاسيون سبورتيف متواضعين بزاف، لا من حيث الجوده لا من حيث الكميه، في حيث ان السبور كيكون شويه النيفو عندهم طالع، لا من حيث لي انستالاسيون او لا الماتيريال موجود. من بعد نشوفوا لو ريسبونسابل دو لا براتيك. في ليدوكاسيون فيزيك اي سبورتيف المسؤول على لا براتيك تيكون هو لونسينيون المعلم، في حين ان في الرياضه كنلقاو لونترينور او لا المدرب. الوغ من بعد غادي نهضروا على تيب دو موتيفاسيون عند لي براتيكون. في ليدوكاسيون فيزيك اي سبورتيف كنلقاو ان التلميذ جاي بوغ سو ديفيرتير، يعني يرفع على راسو، ساموزي، بوغ اميليوري لو نيفو دو براتيك باش يحسن من نيفو في التطبيق او لا في العملي ديالو، افوار اون بون سونتي، تكون عنده صحه مزيانه، او لا يجيب اون بون نوت. Alors la motivation هنايا n'est pas très soutenue et dépend de l'activité physique et sportive programmée. هنايا كنلقاو بان لا موتيفاسيون مره حاضره مره غايبه، داكشي علاش الاستاذ دائما كيقلب على ما هو جديد باش يخلي او لا يحاول داك الموتيفاسيون تستمر pendant tout le cycle الى جينا نقولوا او على الاقل في الحصه. كذلك لا موتيفاسيون dépend de la PS programmée، في حين كنلقاو دي زاكتيفيتي فيزيك اي سبورتيف فيهم لا موتيفاسيون طالعه عند التلاميذ بحال لي سبور كو، في حين ان كاينين دي زاكتيفيتي كتكون فيهم لا موتيفاسيون طايحه بحال كيلك اكتيفيتي انديفيدويل. الوغ لا ناتور دو موتيفاسيون في السبور مختلفه. Le sportif cherche toujours à perfectionner les habiletés motrices et physique، يعني تكنيك اي تاكتيك ديال داك لاكتيفيتي اللي هو كينتمي لها. كذلك لو سبورتيف cherche à gagner les titres, les médailles et bien sûr de l'argent. هنايا كنلقاو بلي لا موتيفاسيون في الحاله ديال السبور اي بلو سوتونو. من بعد غادي نشوفوا لي انستانس ريسبونسابل. في ليدوكاسيون فيزيك اي سبورتيف كنلقاو ان الجهات المسؤوله هي وزاره التربيه الوطنيه، ministère d'éducation nationale, établissement scolaire, fédération de sport scolaire, délégation. في حين أن الوزارة المسؤولة على الرياضة هي وزارة الشبيبة والرياضة. ministère de la jeunesse et des sports, fédération nationale et internationale, comité olympique national ou international, ligue et les clubs.
Et voilà, pour conclure, واحد لو طابلو qui résume tout ce qu'on a déjà cité. بهذا كنكونوا وصلنا لنهاية الفيديو. اللي بغى هاد الطابلو يقدر يلقاه في الكونت انستغرام اولا في الشين ديال تيليجرام اللي غتلقاوها في صندوق الوصف. دمتم في رعاية الله، والى فيديو قادم ان شاء الله. السلام عليكم.